ماخذ ناقته وعايف لك وخير من الله عد متاعلي، ومثل ما طيرت تروح بعد لا طينت ولا انا بر القصر بس قال السلطان، وانت ويا العبيد الواقفه على صوت عليك اعذرنا ما مقصود، بس بلا صياح العتب لا تنشدنا وين مسافر ومجفي رماد، ومن اسافر ما محدد وين، المهم بس اشرد من الموقد المطفي.